هاي هاي هاي. لقيت هاي. AK له؟ اكو AK هاي هنا يمي مشمولة. انا محضر ال tactical stock على امل القى ال M4. انا همين محضر أنا full هم attachment محضر. لل M4. full attachment ادي انا. okay، يعني ما حد راح يحكي مني القى M4، ادري بيه. لا، اكيد لا. طبعا كلها محضرة ال attachment. عندي tactical وعندي extended quick draw. انا عندي محضر. ال grip وعندي ال red dot. بس هي M4 ما جتي. من عنده 5.56 زايدة عود خليه يحكي. والله كذا عندي بس طلقات AK وطلقات ال BMP. الكار فوق لو جوا؟ فوق الطابق الاول، ما ادري بالثاني. ماكو طلقات. ما تقدر تنسى هواية انت. ما ادري. والله هاي ما سيارة. مال البيت مالتك متاهة يا اخوي. والله طب دوره كله تلقاه، واحتمال تطلع shotgun مو كار. طلعت جنطة level 2 بوجي، ما شريتها، عبالي جنطة level 2 طلعت 1. هاي هنا اكو M60، منو يريده؟ يا 30 طلقة. اريد بس الطلقات اخذها. شيل. لك ماكو، يا الله ماكو، ماكو كار. والله اكو، دور زين. اخاف بالطابق الارضي. ما ادري، ايه بهالعمارة. بالارضي خرب بيهم. ما حد لقى scope زايد؟ عندي والله. على حبايب. هم قالوا لي البث يقطع. يقطع البث حاتم. لا، حولت على اليوتيوب. ال AK حتى واحد اليوتيوب شفنا يقطع. marker عليه، ذبيت اليوم فيه. AK يعني ذاب وحده بالاستاد. وين الاستاد؟ طلق AK اذا تقدرون بس شيلوا لي. صوت سيارة يمنا. سيارة جت من يمنا، سيارة جت من دا اسمعها. جات جات. قريبة يمي. وقفوا. يمي. وقفوا؟ ايه. هيانا. إيه. يمي يمي يمي. ركض على حاتم. تلعب اثير. طبوا بالبيت. فوتاني جواك، وين صاروا هم؟ طبوا بالبيت الازرق. لا ايش وقعك يا اثير؟ اختي جيتك. متت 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 متت، طلعني من هيانا من يمنا بالبيت. فنشت واحد منهم. هو نفس هذا الوقاني. وين البقية؟ يم الجثة مالتي، يم الجثة مالتي مال ليث. هذاك. رايح. خلصوا؟ لا لا بعد بعد. جاي كار عنده. الله. عشان ال loot مو طبيعي. اجاني. يمك يمك. يمي ما ادري وين. الله. مين هم؟ واحد. اوي. خلص عليه، خلص عليه، خلص عليه. حلو، خلصنا على اثنين منهم. يا اثنين، انا مخلص على واحد. ذاك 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 ذاك. كار كار. قبالك ليه؟ ايه. بالمسدس. بالطاولة. تيه. شو لك؟ ما أنا حيسولف صاحبه؟ شده هذا؟ كار و M4. عندهم loot مو طبيعي. والله مو طبيعي. عندهم loot مو طبيعي. حاتم، روح اركب سيارة وطب لل circle بسرعة. ليش، خلصت ال circle؟ واعا يبا. ده loot مو طبيعي. لكم اشو الصورة صارت يمي بدون الوان. يمكمها؟ لا. رجعت هسه طبيعية من اللعبة. حاتم، جت ال circle، حاتم، circle بعيدة. ما يخاف، ما يخاف. حاتم، قناتك على اليوتيوب شو اسمها؟ حاتم باسمي، نزلت على ال channel مالتي. تمام، هلا اروح افتح channel. اريد بعد. لك شنو هاي؟ ماكو. منين اطب لها هاي؟ خاف اقول لك تزعل. طيزي. طبيت على صورتك ما منزلها. ها؟ ماكو رابط مال يوتيوب. نزلته والله، هسه ارسلك اياه. اي، سوي فضل. اكتب حاتم علي، اكتب حاتم علي بالانجليزي. رسالة. يا باص، حاتم علي كله هنود. لك مو من فيسبوك. هي على اليوتيوب كله هنود. شنو كله؟ اسمع بس صوت الدعم. كمل ال circle، كمل. انا بعد ما انزل بهالمنطقة. ليش؟ ما بيها. ليش ما طلع ال Kar؟ طلع ال Kar، طلع واحد بوجهك، شو تسوي؟ بال Kar اضربه. احنا كيفك شراد؟ حسسني ال Kar مالته قاعد ال AWP مال CS:GO، طلقه واحده يقتل. هلا بالمسدس يريد يقتله ابو حتو. اكل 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 اللي ببالي ولا تسمن. اكل اللي ببالي. صعد فوق هاي العمارة. هلا كلها كارات. حتى يعني لو تتلوت مال، يعني مو مال تلوت، صعد فوق العمارة. هي. يجوك. نشوف شكو ماكو هنا ملوته. صاير ملوت. واحد يمك على اليمين، على اليمين، على اليمين. صاب بالعمى. راز راز ها عمري. اقول لك Silent Killer ماكو ورا البطولة اختفى. اي حكيت وياه، قال لي دا العب The Division. ما يجي نلعب سوا. والله اخويا ما اعرف شنو مشكلته، متى يجي ما اعرف. يعني ما اعرف، ضاج من سالفة البطولة، ما ادري. عادي يعني شنو؟ ما ادري، انا ما دافت يعني. هذا وين؟ حاتم شربك اطلع واجههم. يابا شنو هو اموت هيج؟ الحواتيم ما عندي وقت الحواتيم. ايش عندك انت؟ قاعد اسوي الماوس. على شيء. وبعد تقطيع هم هذا ايش بيه؟ واحد والله يمي وكمبر. وين هذا الكمبر؟ وراك. زين منا وترى يمين. او يجوز صعد فوق. وراك اللي ظهرك ال circle راح يجي. شفته؟ شفته. ما يفتح الباب بعد يجي. برافو يا باكر، عندك دوام؟ لا، off. اي يعني ما عندك شغل؟ لا. اذا عاد تعال ال Discord فد بالوحدة بتوقيتكم. ظهرية؟ اي ظهرية معود، اني ما دا اسهر اليوم وياكم على الواهس. انام دا اقعد الصبح. خل اللعب بالصبح امتع من بالليل والله العظيم. من يا ناحية؟ ما اعرف، بس شايف انت تقعد بالعشرة الصبح تريق خلاص شاي حليب بصفك والجقارة والطب حامي عليهم، تحس هيك بنشاط. ما عندي شي. اي تعال الصبح كلها موجودة، اني وحكيم. الولد ما يجون الصبح. حكيم يلعب ببجي لو مبطلها؟ لا سامحوني على ال Hardline. ما الساعة بيش الصبح تجون بتوقيتكم؟ easy، اني بتوقيت عمان بيني وبينك يمكن ساعة، لو اقل، انت اقل مني بساعة. بس انت حاليا يمك بالثنتين صح؟ 2:30 اي. اي يعني 3:30. يعني بتوقيتكم تقعد. يعني اني باكر اذا تقعد الصبح اقعد وياك ما عندي مشكلة. عوف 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 لا ترمي عليه خليه يطلع. حلو. ديمتك. لا. يزياد كيفك تريد نتفق تقعد الصبح؟ انا اقعد ما عندي شيء. لا انا ما اتفق لان يعني اني يعني بتوقيتك بال 11 ب 12. ب 12 اقدر اقعد انا. اي مو اني يعني هسه اذا انام ما اعرف شوكت اقعد حسب الداي. لا انا 5 ساعات 6 كافية علي. يعني كافية ساعة. زين، فاذا نمت بس 6 الصبح اقدر اقعد ب 12. يا شو يسوي 6 الصبح؟ ماكو احد. حوته موجود. معود حتى هسه جيمين يروح يجيب تليفون. حوته مو موجود، حسين غدر بيه، شايف بيا من عندي دوام؟ والله ل6 ل7 معود ل8. كانت عندي امتحانات، الولد كلها قاعده. اي. خلصت امتحانات هذا الاسبوع ب 12. طب الديسكورد فارغ. فارغ ولك. هسه انا عندي weekend، انتظر ال weekend، عم اقول ايه بلكي اسهر هيجي سهره، كلهم يروحون. اشوف يقول انا عبد قمت انام اقعد الصبح. ضوجوني والله. ابو حواتم باقين قدامك 5. ايه. وينهم؟ circle كبيرة. اللي يجينا واحد مكمبر هنا. ما رميت بالكار ما حد طلع راسه. تدري وين؟ اصعد فوق، اصعد شوي على حافة التلة. كل الكنيسة اللي قبالك. كلها يم الكنيسة صايرة. ايه كلها يم الكنيسة. لا حاول انت هيك بدك تتعمق، خذ لك مكان بسرعة. خذ لك مكان يعني بالزاوية. طرف ال zone. هاي هنا؟ ايه شوف كلهم قبالك. ايه. انا اقول تقدم بعد، عم ظهرك مأمن منك. لا مو هيك، انزل لي جوا. اي امشي يعني على هذا الاخضر جواك حشيش. هسه شنو؟ اثبت بمكانك، باع يمين يسرى وراك جواك قدامك فوق. circle تحرك. انا بال circle. اي مو قصدي راح يمشون. عوف هذول هسه ما راح يطلعون، انتهي بالورا. ايه او تريد ترجع يم حافة البيضة مال circle عمود تعمل ماكو احد وراك. مات واحد برا ال zone، بقوا 4 ضد. يعني شايف هسه اللعبة من team كامل ضدك؟ خرب بالقعد اذا team. لان مستحيل circle كبيرة وما بيها رمي لحد باع وين؟ هو ذا team هسه كلهم انتشروا وطلعوا وقال لك واحد شالين طاوات اصلا كلها ضمت الاسلحه. حاتم تبي شو تسوي؟ افتر يسرى. افتر يسرى، عوفهم بس عوفهم، طلع يسكر. افتر يسرى وروح. هنا صوتك صوت. هنا هم. يمكن لما حط لي راس عليم. لا زين زين روح لذيك الحافه مالت الذي. لا بالعكس مكاني شوك شيء. ذا ال squad كامل. اذا اقول لك هي ال squad كامل. هو ال squad كامل مستحيل يعني، ولا كان منتشرين. خلينا هنا. شوف لي هذاك الكشك بالنص. ما بيه. شنو هال game هذا الفاقس؟ اي والله كاتل واحد به. اشرب painkiller فتشي. يلا حرك لا تظل واقف. متى؟ هذا صوت واحد. رمي رمي رمي، ايوه مو سكوادين. okay متر متر. اوف اوف خلينا نسوي revive، خلينا نسوي revive. السلطه headshot. لا تقتل تقتل ذاك. خرب يومك حاتم. مات هذا بعد، المفروض كان بقى بس هو هذا قدامك. خرب يومك حاتم. اي ليش انت؟ خرب يومك حاتم، قلت لك لا تقتل الميت. ما ضربته، ما اجت بي. بقى بس واحد قدامك جوا التلة هذاك هو. خذ واحد معاه طلع السكار. شمال رمانه. ارجع مدك، ارجع مدك. شمال سموك. medic. هاي الطلقة ما احبها حاتم، medic. والله العظيم تضوجني انت بهاي السالفة. وين رايح؟ وين رايح؟ ترى عنده افضلية عليك. لا. والله ضربته زين. ضرب على رجله. ضرب على رجله يا حاتم. لا، لابس خوذه وعد حاتم، لابس خوذه واحد حاتم. يلا جي nice try. شو هذا ما مبين عندي كم مشاهده. ادز لك اياه ال live. يلا. وراس. حبيبي. وينك؟ شو ساكت؟ مو قلت لك ايه قلبي. ايه عشت. 14. واحد ما فات ويانا. شنو ليش اللي احط الايميل مالتي؟ يعرف هذا بيو بيو بياو داي. يلا شباب، بالنسبة لي انا ما انزل مكان ما ابي احد، والله العظيم. وبالنسبة لل map القديمة اللي ما طلعت لنا لحد هسه شنو الفيلم؟ شباب تسمعوني؟ اسمعك. هنا يلا، هنا هاي العمارتين نصعد فوق وبعدين تحوث عليهم. سبحان الله، هو ما ننزل احنا وياك تموتون. والله فوق هاي استراتيجية ما حد يطبقها لان كل الناس مطبقتها قبلي. بس بعد دود نزل ويا ورانا، بعد دود اللي على المدرسة هناك. أكيد يعني بدون ما تحكي. اللي ما جاي يمي عمره خسارة. نزل واحد وياكم. هاي شفته بسطح. وراس عندك شيء؟ شنو عندي شيء؟ وانا على ابو هيك لعبا، على ابوها يا ابو. لا حاتم ارجوك، live محترم. تقطيع من الستار، شنو السالفة هذا ورا كله شنو؟ والله ناي. بقى صار بدمي. ما تأثير. ثانية. يقول لي ليش خسرت ذاك ال game؟ تبغى التعليقه؟ الجودين بابا. انا على ابوك يا ابو. انا على ابو الصناديق لابس. شنو هاي حاتم تجيبها؟ خرب ابليسك، حرام يعني حتى شغله تفيده ما تفيده يبوقها. ايش لقيت؟ يا اخي هاي مال شو اسمها؟ مال bullet loop مال shotgun. ما عنده shotgun بس شالها هيج. رمي ابليسك عاد. لك بابا، زينة هاي تفيد. اجا واحد ورانا، واحد ورانا، هذا صاحبنا unbeatable. زين انتبهت عن يعني ما في الموبل من حاطيها. Unbeatable اول يتوغل. تعال وانت ها، خلنا نصعد لي فوق. تتذكر السكيسات اللي لقيناها؟ تتذكر الله اكبر؟ تتذكر من صلخوك وانت شايل AWM؟ تتذكر الاثنين اللي وقعتهم واحد ورا الاخ وما داير؟ طبعا، دا يركضون بال zone. دا يركضون، دا يطبون لل zone، واثنيناتهم طلقة واحدة ما ثنيتها. ملاعب. اثنيناتهم وقعتهم. تلاحظون راح ننكتل بالطاوات، ما عندنا loot. شايل shotgun اني. دا تلاحظ انت اصلا الناس يركض يشيلون طاوات ويركضون. الله. بس هاي الحالة شفتها بس بال streamer ية. Uzi ماكو. يعطوني بنطرون. اوه، easy easy، واحد علي منتك، easy واحد علي منتك. اقول ليش فارغة، easy واحد يمك. شفته. اي شفته اني. وين صار؟ ورا هالبيوت؟ يعطيك بالي يركض، ما شايل بس shotgun. شرفك من توقعه قول لي دا اضربه بالوينشستر. يركض يركض، لا ما يدير بال، يركض، يا الله الجبان. لحته. جماعته هناك، هذا راح يسحموا علينا. لك هاي شنو؟ SCAR-L ودنيا suppressor ات. طلعت فرقة الراية السوداء من الدار. قاعد واحد. صدق حتى ما شايفين عندي cover؟ والله شايف. حياة طلع. دا ي loot، دا ي loot، عليه. شاف. طفرة بي، خلص عليه، خلص عليه، خلص عليه. مات. ما مات، طلع بس حاتم. هذاك من الشباك الاخر، من الشباك الاخر. والله قعدت زين. ويلي. لك ماكو تقطيع عندي مو طبيعي. هاي كيف تثبت على اليوتيوب حبي؟ لا لا. ارجع على الفيسبوك قلبي. لا لا، ما شغلة هسه عرفت ليش. يلا يلا بسرعة. اذا فاتح صفحة مال جروم سدها. كنت فاتح ال live على الحاسبة اتفرج. يلا يلا بسرعة، ما انتم بسرعة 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 بسرعة. يلا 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 يا معودين، يلا يلا ماكو وقت، يلا يلا يلا. حاتم انت دز القناة مالتك. دزت لك اياها يا معود. ماكو مدد اختي. ليش؟ حاتم علي، بس حاتم علي؟ ايه دزت لك اياها على الفيس، شبيك؟ راس. ايه حبي والله ادري والله العظيم، بس اصبر. حاتم علي شنو بيناته؟ بس space ماكو. اقول لك دزيت له ال link راس، ليش تضوجني؟ دا فتحه بالتليفون ما دا يصير، ما دا فتحه من الحاسبة. شو يقول لك؟ ايش حاط صورة حاتم علي؟ نفسه مال شبيك Black Eagle، نفسه هذا النسر. طيارة قليل. نقعد بالله. بس 16 واحد يباوعون على اليوتيوب. إيه. ليش؟ هاي هم هاي العراقيين. اليوتيوب صعب يعني عندهم؟ ما اعرف هم شي يعني شو يريدون بالضبط، يقطع على الفيسبوك، يوتيوب ما يريدون، ما اعرف، بس بقى والله ما اعرف. شنو يعني؟ وعليكم. سان مارتن بالنسبة للخريطة القديمة شنو وضعها؟ لغوها. أثير. اه. انزل يا معود. حبي ارجع على الفيسبوك، كانوا دا يباعون على الفيسبوك اكثر من على اليوتيوب، طفوا اليوتيوب. هسه بس قولوا وين تنزلون. ما هسه نفس هسه راح المكان؟ اطفي ال live stream بعد ما اسوي. نفس المكان، وين حاتم رايح؟ نفس المكان. انكم لحقوني لي هاي العمارة، صدق تحجون؟ حاتم. سحب اثنين نازلين يمك squad. ليت نزل واحد يمك easy، وماكو واحد يمك، واكو واحد نزل لي ورا عبر الشارع. حاتم صعد لي فوق بسرعة، من صعدت لي. ما عندي سلاح داخل. كيف كذا لازمك انت والله. جايك انا، راح اطب لك من جوا. منو squad جاي؟ كامل نزل. حياتي تعال. لو تنقلني attachment كثيرة. الله أكبر، تعالي تعالي إلي، نسمع القصيدة، تعالي إلي. بس. جو كلهم يمي. قلت لك اصعد بسرعة يمي لي فوق. ها خالو، الجو كله فرات. ماكو شي جوا. شدك سلاح. مسدس. تعال خالو. وقع. تعال. حاتم. هاك. الا حاتم، ليش تواجه وحدك؟ تعال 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 تعال، هذا السلاح ايش حسوي فيه من دون grip؟ هاك. تقدم يا ليث. ليش انت وين نازل اثير؟ انا قلت له الحاتم اصعد فوق يمي. وين؟ حاتم. فوق يمك؟ يم هاي الخرابة. ليش ما نزلت يمي؟ مو شفت حاتم بعيد، قلت له اصعد يمي، دا اصعد لك. انا غير متاخر بالنزول، بس تعرفوا بالحواتي من يغفل. يا ادري شو اسوي، هو بعد نزلت هناك بين ما طربق قلت هناك. لك اطفر راسا، ما حد شافك. قلت لك راسا اطفر، راسا اطفر. هم هنا بعد، انتبه يعني. بالله بالثاني. اي ادري يعني، بس اكيد واحد منهم لزق هنا. هاي شنو هاي؟ SKS. هذاك طلع. حاطط سنجل. قواد بايكيهم مالتي القنصلة. اثنين دوختهم طبعا. هذا عليه مسك. داخل داخل. واحد ظهرك. اكو واحد خاتل لي فوق، ما اقدر. ورا البيت، ورا البيت. انا جايكم من فوق، انا جايكم من فوق. وين حاتم؟ لا، فوق البيت اكو واحد. داخل ورا البيت. ورا البيت، ورا البيت. وقعته. اليوتيوب. قاعد الاثير. مستحيل. وين دي يضربه؟ هيا. مستحيل. ما عندنا صعده، ما عندنا صعده، تعال خلينا خلينا نقعدهم واحد. بس منين حتصعد؟ هاي الكارثة. صعد فوق البناية. هاي البناية ما تقدر تصعد منها. يلا تصبحون على خير. هذا اثير هذا. باكر نلتقي الصبح، لا تتاخر. ايزيا وليث، وايزيا اذا ما لقيتني دز لي على الفيسبوك، يعني احتمال العب دوتا ما افتح ديسكورد. تعال كم فوق؟ من فوق لو من جوا؟ لا من فوق. والله الكونتينرات وانا متت. كتلة بس هذا كتلة. فوق هو؟ لا هذيك الكونتينرات الجوا. ايه. هذاك واحد شفته. واحد جوا يلوتني احتمال هذاك شوي. ايه شفته. شافك هو. ايوه هذا. مع سيده. بقاء عالم هناك. شفتهم. راد لي دم. طلق ما عندي. عندي باندجات 5 يمكن كانوا. عندكم بسيتر عنده هذا عنده طلق. وياهم؟ لا 2 3 طلاق. اسميني يا بعد تدميج. يعذرونا. اخ يا بيضاني همي انا اطفل ساعة بال5. ليش هيجي؟ تصبحون على خير شباب. انت من اهله هلا. عيونك انت من اهل الخير. ظلينا وحدنا يا حوته. حوته بربك دز رسالة لهذا الكلب. ضوجني اليوم والله، بعد ما حتى ما اسوي live streaming، بس العب هيك game عادي. بس اول شيء اقلب ان نسوي stream على الفيسبوك، خلينا نشوف شبابنا الحلوين. لا يا انا معاي كل ساعة غير، تعبت حتى بعد ما كل ساعة غير. يلا هسه اني لو على اليوتيوب تعال انا اسوي بث على اليوتيوب، سوي انت على الفيسبوك على مود اللي يريد يباع على اليوتيوب يباع عليه. لا باع على الفيسبوك، سوي على الفيسبوك. سوي دز مالتي؟ ايه؟ ما اريد اسوي على الفيسبوك انا. اسوي على ال page مالتي، اسوي ك admin اسوي. يا اخي مو على الفيسبوك سامع يراد هواية سوالف برامج مال بث وما اعرف شنو، انا كل شيء ما منزل. ما يرد هاك شو؟ كتبت له اني قال لي اريد انام نومتي متخربطه، هذا ايش تحكي وياه؟ قال لي لازم اعدل نومتي هسه. يلا هسه تتذكر تعدل نومتك؟ اقول لك ذولا صدق يحجون يعني weekend ولا واحد فاتح؟ راح ارجع على الفيسبوك. حوته. السؤال يا ساعة قاعد انت؟ ما ادري انا والله، المفروض والله ما ادري اليوم تخربط اليوم على اساس راح اسوي السيارة هاي اغسلها. عوفك من السيارة اليوم ما تغسلها، عوفك من السيارة. سولف لي يا ساعة حظك تلعب ببجي؟ قاعد ما عندي شيء. حلو انا كل شيء ما عندي، راح اقوم اسوي لي راس نرجيله واجيك. سوي بث على الفيسبوك مالتك ووراها انا وياك ليش وقت ما تريد، تمام؟ وقت ترجع؟ 10 دقايق بالبداية. يلا هسه على الفيسبوك. نرجيله ادري جقاره هي. يلا اروح اسويها واجيك. سوي على الفيسبوك.